السلام عليكم محبي الأبراج، كيف حالكم؟ توحشتكم بزاف بزاف بزاف. سمحوا لي على هذه الغيبة الطويلة اللي غبرت عليكم. اليوم إن شاء الله فيديو جديد اللي غادي نتكلموا فيه على برج الحوت، وبالضبط مرأة برج الحوت. نبداو على بركة الله. برج الحوت هو برج مائي. كتميز مرأة برج الحوت بالصبر، كتقدر تصبر بواحد الدرجة اللي كتخليك كتبقى تعجب فيها. هادئة وباردة، كتحس براسها ما كيفهمها حتى شي واحد بالرغم من الوضوح اللي تقدر تشوفه فيها، إلا أنها في الداخل ديالها صندوق مسدود وبإحكام. مرأة برج الحوت كتكره اللي ينقص منها أو اللي يستخف بالمشاعر ديالها، داكشي علاش ما كتقدر تعاود لحتى شي واحد. إلا طرات بينك وبينها شي مشكلة فما تسناش من أنها هي اللي تجي منها البديرة وتصالحك، حيت كتقدر الكبرياء ديالها بواحد الشكل اللي كبير. القانون ديالها في الحياة اللي ما تسوقش ليك ما تسوقش ليه. كتراقب بصمت وكتفهم كل شي كيدور بيها، ولكن كتغافل. مرأة برج الحوت ما كتديهاش في كلام الناس وما كتعجبهاش أجواء المجاملة. مرأة برج الحوت أكثر عصبية من أي واحد، فإلا فرحات فكتفرح بقوة، وإلا حزنات فكتحزن بقوة. إلا سولتيها على شي حاجة وبدلت لك الموضوع فهاد الشي كيعني أنها احترمتك وما قالتلكش باللي ما عندكش الحق أنك تسولها. مرأة الحوت كتبغي تكون انطوائية. مرأة برج الحوت ما بغاتش الشخص اللي يكملها، بغات إنسان اللي يتقبلها على طبيعتها. مرأة برج الحوت كتبغي من قلبها، وخاصة إلا حسات باللي داك الشخص اللي هي معاه كيستاهلها. مرأة برج الحوت سهل باش أنك تقلقها وتبدل لها المزاجية ديالها من حالة فرح لحالة حزن، حيت حساسة بزاف. مرأة برج الحوت عندها حاسة سادسة، تقدر تعرفك كتكذب عليها فما تحاولش تلعب عليها. أكثر حاجة كتعبهم هي التفكير بزاف. أي حاجة ضرات المقربين ديالها فراه كتضرها شخصيا. عندها واحد الجانب اللي زوين بزاف وحساس في الشخصية ديالهم، اللي هو كيحرصوا على باش يختاروا هدرتهم وكلماتهم باش ما يجرحوش الناس اللي قدامهم. مرأة برج الحوت ما كتثق في حتى شي واحد بسهولة، كياخدوا وقتهم، وغالبا ما كتكون داك الثقة اللي كيديروا في الناس ضعيفة. أي واحد شريك ليها فتأكد باللي واخا تعاود ليك من أسرار فتيقن باللي راها كاين عندها بزاف ديال الأسرار واحد آخرين اللي ما عاودتهمش ليك وما غاديش تعاودهم ليك إلا بالخطأ. مرأة برج الحوت كتشفق على هادوك اللي كيحسب ليهم راسهم باللي ما تقدرش تستغنى عليهم. مرأة برج الحوت عندها صعوبة في مواجهة الرفض العاطفي، لأنها ما كتبغيش تشوف إلا في هداك اللي كيشوفها مميزة ومختلفة. مرأة برج الحوت الشكوك ديالها فغالبا ما كتكون صحيحة، حيث مني كتوقع شي حاجة في شي شخص فغالبا ما كتوقع. قلبها حنين بزاف، ولكن ما تجربش تستغلها، حيث ديك الساعات غادي تشوف وجه آخر منها اللي حتى هي ما كتبغيش تتعامل به. ما تيقدروش يبقاو مع شي واحد اللي ما عارفش بالقيمة ديالهم. مرأة برج الحوت هي داك الشخص اللي تقدر تثق فيه ثقة عمياء وتأمنوا على جميع أسرارك. مرأة برج الحوت كتعاملك بالمثل، فمهما ظنيتي أنك كتفهمها إلا وكتلقى راسك ما كتفهم فيها والو، كتسامحك ولكن عمرها تنسى. كيفضلوا أنك تكون معهم صريح حتى لو كانت ديك الصراحة كتجرح، ما كيحملوش يجاملوا شي واحد. مرأة برج الحوت كتبغي تكون عندها حرية ومساحة خاصة بها. مرأة الحوت ما كتبغيش الحاجة السهلة اللي كل الناس تقدر توصل ليها.
مرأة برج الحوت إلى قلقاتك فراجع راسك، لأنها مستحيل تقلقك بلا سبب. مرأة برج الحوت هي شخصية عنيدة وجذابة وعاطفيين بلا نهاية. إلا بغاتك مرأة برج الحوت فغير فرح، حيت كيكون كل الاهتمام ديالها كيفاش ترضيك وتسعدك. فإلا بغيتي مرأة برج الحوت تكون معجبة بك، ما تصنعش عليها وما تحاولش تسخر من أحلامها. مرأة برج الحوت ذكيين بزاف، لأنهم كيدرسوا الملامح ديالك وحتى النبرة ديال صوتك، ما كدوز عليها حتى حاجة. مرأة برج الحوت عندهم واحد القبول كبير، سبحان الله، من الصغر ديالهم كيكون عندهم واحد القبول، واحد الحب من العائلة ومن الناس ومن الأصدقاء اللي كبير بزاف. بعد شي مرات كيقدروا يكونوا نية، لأنهم كيتصرفوا مع الناس بطيبوبة، ولكن هادشي ما تعنيش أنهم كيتيقوا دغيا، لا، أنهم كيتصرفوا بالطيبوبة اللي في القلب ديالهم، كيتصرفوا بعاطفة، وهادشي بعد شي مرات كيشكل عليهم خطر كبير. مرأة برج الحوت عندهم واحد الوجه طفولي بريء، كيغيروا على أشيائهم، كيغيروا على الشريك ديالهم، كيغيروا على عائلتهم. فمهما قلت في الصفات الحميدة ديال مرأة برج الحوت فما غاديش نوفيهم حقهم، لأنهم فعلا عندهم صفات جميلة جدا اللي كخليوك تبغيهم وتحن عليهم وتبغيهم يكونوا في حياتك. فإذا بغيتوا تعرفوا الصفات السلبية اللي عند مرأة برج الحوت فخليوها لي في كومنتير. ووصلنا هنايا لنهاية الفيديو. إن شاء الله في الفيديو القادم ندير لكم الصفات ديال رجل برج الحوت. ومبروك لينا الفوز للمغرب على البرتغال، وإن شاء الله نديو الكاس هذا العام، يا ربي تفرحنا. إلى اللقاء.